يعطيكم عافية. كتار منكم سامعين بنيكولو ماكيافيلي. مش هيدا ولا هيدا، هيدا هو. ماكيافيلي كاتب عدد من الكتب، شي عن العسكر، شي عن أنظمة الحكم مثل الجمهوريات. أنا كريم شرارة، وبحلقة اليوم من سياق بدنا نحكي عن أهم كتاب لماكيافيلي اللي غير وجه العلوم السياسية مثل ما هي. عم نحكي عن كتاب The Prince أو الأمير. شوفوا هالوجه البريء، هيدا يعني بيطلع من أمره شي شرير. الواحد بيستغرب بس يشوف انه الكنيسة منعت له كتبه لماكيافيلي بس بلش ينتشر ذا برنس. نيكولو ماكيافيلي باختصار الشديد ولد بسنة 1469 وكان دبلوماسي بجمهورية فلورنسا لمدة 14 سنة من 1498 ل 1512. هون تغيرت حياته. ماكيافيلي انكمش من عائلة ميديتشي اللي استعادوا حكمهم، وهن كانوا حاكمين من قبل جمهورية فلورنسا، وانحبس وتعذب وبالاخير نفوه لبرات فلورنسا على قصر بيو. وهون قرر يكتب كتاب الأمير كهدية للحاكم الجديد لورينزو دي ميديتشي بسنة 1513. رجعوا للصورة شوي، شايفين هالصورة؟ كل ما تفكروا بماكيافيلي أو تسمعوا فيه تذكروا منيح هيدي الصورة لأنها بتختصره بالخداع اللي فيها. العالم لهلأ ما حدا بيقدر يجزم شو كان هدف ماكيافيلي من اللي عمله. هل كانت نيته اللي بعت للأمير الكتاب من باب السخرية ليقول له كيف ما يحكم، أو كانت نيته الفعلية إنه يرجع يستلم منصبه من هيك عمل اللي عمله كتب الكتاب؟ ما حدا أكيد، بس المرجح هي الفرضية الثانية. ببساطة ما كان ذا برنس مثل أي كتاب تاني. جرت العادة إنه المنظرين والمطلعين على السياسة يعني كانوا دايما يحكوا كيف السياسة لازم تكون، كيف الحكام لازم يطمحوا يكونوا، والهدف اللي بدهم يوصلوا له، لدرجة إنه في نوع أدبي كامل اسمه Mirrors for Princes أو مرآة الحاكم. يعني كان بس يجي حاكم جديد أو يستلم الدفة عن بيه، يقوم حدا يكتب كتاب ليدله كيف لازم يكون حكمه وكيف لازم تصير له أمور. يعني مثل خارطة الطريق إذا بدكم. الكتاب The Prince مقسوم ل 26 فصل، بس تقريبا بيطلعوا لهم شي 100 صفحة، بيحكي فيهم عن كم فكرة رئيسية، أنواع الإمارات، كيف لازم يتحافظ عليها وعلى الأراضي اللي بيكسبها بالحرب، العلاقات بين الدول، الجنود، كيف صفات الأمير وكيف لازم يحكم. ميزة The Prince غير الكتب الباقية من هيدا النوع الأدبي إنه إجا ماكيافيلي وقال لحظة يا خيي، بين المثالية والواقع في فرق كبير. يعني إذا خليت عينك على الهدف ونسيت اللي قدامك رح تفوت بالحياة. هدي شوي وانسالي لوين بدك توصل. أنت شو؟ أنت قديس ولا فيلسوف ولا أمير؟ أنت أمير. طيب تفضل، أنت كأمير لازم تحرص على شغلتين: ازدهار الدولة وأمن الدولة اللي أنت بتحكمها. الفارق هون إنه أنت بدك تحققهم حتى لو اضطريت مرات تعمل أشياء بتنشاف كغير أخلاقية. طبعا لا أخلاقية مش بمعنى يكذب له شي كذبة، قصده كمان لو اضطر يقتل ناس هيدا الشي بده يعمله. مشكلة ماكيافيلي ومشكلة الناس معه هو إنه اعتبر حاله قارئ للتاريخ ومشرف عليه، وشاف إنه التجارب التاريخية وصلته ليكتب ذا برنس. يعني بيعتبر هيدا الكتاب عصارة مئات وآلاف السنين من التاريخ. وأول شيء قاله هو إنه اللي بده يجي يحكم بالقيم مش رح تجي آخرته إلا من وراء الشر، لأن العالم مش مناح وبدك تدير عالمك على هيدا الأساس، إنه في مين رح يجي ياخد منك الحكم وإنت بقيمك وأخلاقك واقف عم تضحك له مستهبل. هون بالذات حط لي الأخلاق على جنب لأن ما في مجال إلها. هون عم نحكي سياسة، ما في أخلاق. هون أنت بدك تقتل لتحافظ على دولتك، بدك تظلم، بدك تنهب، وبدك تخدع. بس شو بدك تعملهم لهول وتحاول ما تفرجي وجهك لبيح للعالم. خليهم يخافوا منك. الخوف منيح بس مش لدرجة تخليهم ينسوا إنه عندك وجه منيح. هيدا الوجه المنيح بده يغلب، بس بده يضل ببالهم إنك من سنتين شنقت دوناتيلو وإخواته الثلاثة. هيدا الشر ضروري، هيدا النسيسري ايفل اللي بدك تمارسه. هيدا صح عمل لا أخلاقي، بس أنت بدك تكون مستعد تعمله وبدك تعمله أو رح تندم بعدين. الأمير لازم يجمع بين نوعين من الحكم، بده يكون أسد وبده يكون ثعلب. بده يكون قوي وقادر يبطش وبنفس الوقت ذكي وبيطلع لقدام وبيعرف نوايا الغير وقادر يهرب من الكمائن وبيسبقهم على المصلحة. الأمير بده يكون شجاع وقوي بس بده يكون حربوق كمان. الأمير باختصار هو حدا بالنسبة لشعبه عنده صورة منيحة بس بينخاف منه بنفس الوقت. بس طبعا بالنسبة له بين انك تنحب او بينخاف منك، لا، الافضل دايما هو انك ينخاف منك.
كرمال ما يجي حدا يسترجي يقوم ضدك. فرجيهم انك منيح ومؤمن وتقي، ومن تحت لتحت كون على حقيقتك البشعة، كون الثعلب. من اسم ماكيافيلي اتطور وصف ماكيافيليان. الماكيافيليان هو وصف لحدا أو لممارسة فيها شر، خداع، قلة أخلاق وقلة دين. ماكيافيلي هالقد كان مؤثر بعالم السياسة، وهو يعتبر مؤسس التيار الواقعي بالفكر السياسي، يعني الرياليزم، واللي بجوهره بيقول إنه كل الدول تشتغل على مراكمة القوة والسلطة، وهيدا أساس كل شي بيقوله بكتاب The Prince. ماكيافيلي مات بسنة 1527 وصار له أكثر من 500 سنة ناشر كتابه، وبعده لهلأ هيدا الكتاب مأثر على فهمنا للعالم وللسياسة وحتى علم الاجتماع وعلم النفس وعلى نظرتنا للعالم. ماكيافيلي قصة كبيرة بس كتير من حكي بطاطا. إذا عجبتكم هالحلقة من سياق ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وشير، وأنا موجود دايما إذا حدا عنده شي وحب يحط كومنت. الله يعطيكم ألف عافية.